رغم البرد ورغم اكيد المطر، هذا الشيء طبعا حبايبنا ما راح يوقفنا انه نروح ونشوف اماكن جديدة في اسطنبول. اليوم رايحين على قصر اسمه دولما بهجة، هو اخر قصر عثماني انبنى، وبنفس الوقت هو اكثر قصر عثماني لحد الان في يستخدم للحكومة يعني. فخلينا نشوفه هلا. الشهيرة تبع دولما بهجة، هذا المدخل هو مثل ما شايفين. طبعا هذا القصر تقريبا صار على النمط الاوروبي قريبا، مختلف عن بقية المعمارية العثمانية. مبين عليكم من الساعة، حتى من جوا مبين. شوفوا كيف الفندق، قصدي القصر، اسفين يا جماعة. هذا هو المدخل، ضخم جدا. طبعا التيكتات لازم تاخذها من هون، 40 ليرة على الشخص. ف هو من جوا كثير جميل، وهلا حاسوي لكم مثل حط لكم فيديو لجوا كيف هو، لانه انا رحت له قبل صراحة. فالان حنقعد على الكافيه. تيجي لهون بتلاقي الكافيه. الكافيه جميل واطلالته كتير حلوة. هاي هون اطلالة على البحر مباشرة. تيجي بتقعد بتروق، واكيد بتنسى ما بتنسى تعمل subscribe و like و comment، ونشوفكم فيديو الجاي.